القوام ديالو بحال الزبدة، خاص القوام ديالو يجي بحال la mousse، وهذا هو القوام ديالو بهذا الشكل. هنا غادي نضيف ال nougat وغادي نخلي شوية للتزيين، وكنخلط ب spatule من الاسفل للاعلى. كنضيف البسكوي وكنخلط من الاسفل للاعلى. هذا هو القوام ديال ال glace. كناخذ اطار القطر ديالو 22 سنتيم، كندير ليه بلاستيك غذائي وكندير فيه الخليط ديال ال glace.